راح نوضح هسه فقرة كشف التزوير. طبعا هاي العدادة أهم ما يميزها وهي كل العدادات كشف المزور، فهذه النقطة كلش مهمة. هسه احنا عندنا مزيف الدينار العراقي، هذا احنا كاتبين عليه مزيف، 25ات، عشرات. طبعا الطبعات هاي كلش قوية، من الصعب التمييز بيها، خاصة اليورو هاي 500، اي واحد يشوفها يتوهم بيها، بس هي مزيفة. وكذلك الدولار عندنا 50 وال100، هاي نماذج من المزور. هسه راح نشوف طريقة الكشف. نختار اول شيء الدينار العراقي، راح نخلي هاي الاوراق بوسط الفلوس الطبيعية اللي ما بيها شيء حتى نختبر كفاءة الجهاز وطريقة التمييز للمزور بصورة دقيقة وواضحة. هسه الجهاز عزل لي 50,000 المزيفة، 10,000 المزيفة، 25ات المزيفة، وكذلك 5000. هسه نختبرها بفقرة عملة اليورو. هاي عندنا 500، راح احطها هنا بنص الاوراق الطبيعية. طريقة التحويل، اضغط على العلم، اختار اليورو، اخلي المبلغ باليورو، فرز لي اياها الجهاز وكشف التزوير مالتها. كذلك الدولار، عندي 50 وعندي 100، هم راح اخذها بنصهن، احول على الدولار. فرز لي 100 و50 مزور.